Bonjour tout le monde, je suis ravie d'être avec vous. Je suis Madame Mazmak Souad, la fondatrice Pomade internationale d'esthétique et la cosmétique. أنا وتكون يعني فيها بزاف تاع لي زانفورماسيون او نيفو ديال لي فورماسيون اللي عندنا في ليكول واي كيسيون ولا اي يعني اي مساله اللي تبغيو انكم نشرحها لكم مرحبا. وغادي ندخلوا في لي ديتاي ديال شاك فورماسيون لا دوري ديالها وكل حاجه بالنسبه par exemple le maquillage permanent, le make-up artist, extension d'ici, بالنسبه prothésiste angulaire. يعني chaque formation غادي يعطيو الشرح ديالها تقريبا اون بريف ولا دوري ديالها وبالنسبه او نيفو حتى بالنسبه لي نوبل استيتيسيان شنو اللي خاصهم بالنسبه او نيفو ديال السبا ولا الانستيتوت ديالهم او نيفو الماتيريال او نيفو ديال البريزونطاسيون ديال البرودوي او نيفو ديال لا فونت ديال لي برودوي او نيفو ديال لا جيستيون. فوالا هادو هما الحوايج اللي اليوم عندي عليهم باش نشرحهم لكم وكنتمنى نكون قربنا شي شويه. Et là pour donner toutes les informations au niveau d'esthétique et au niveau les formations اللي كاين دابا لا طوندونس اللي مطلوبين دابا au niveau ديال لا الاستيتيك ولا الميك اب ولا الماكياج بيرمانون. اي كيستيون ولا اي ديكسبليكاسيون ديال الدومين ولا اي حاجه مرحبا اوني لا. وانا je suis ravie d'être avec vous. Je suis très ravie du partenariat avec Sud Médical لانه les deux écoles Sud Médical ولا école Pomade ils sont liés. يعني غاديين في les mêmes voies, tout ce qui est beauté, tout ce qui est cosmétique, tout ce qui est la vente, tout ce qui est gestion, كلهم هادو ils sont liés مع بعضياتهم. نبداو باول حاجه اللي هي الدومين ديال ايكول بوماد هو الاستيتيك. كما كنعرفوا الاستيتيك سي ان موند كي باغ، يعني اي دائما فيه الجديد ودائما تيخصو الاجتهاد ودائما خاصك تكون ان جور. فالاستيتيك كما كنقولوا يعني بحر، واخا هو لي موديول فيه قلالين لانه لي موديول اللي كاينين في الاستيتيك tout ce qui est onglerie اللي هي فيها la manicure pédicure ou tout ce qui est la beauté, tout ce qui est la peau اللي هو داخل فيه soin du visage et le soin de corps و لو سوان كابيلير ماشي في الاختصاص ديال الاستيتيك مي كاين واحد اون بريف كونتر بارونتيز غادي نقولوا كاين واحد الموديول اللي كيهضر على او نيفو ديال الجدار الكابيلير ديال الشعر، وكاين ان اوتر موديول ديال الماساج. فالماساج ولا لابو ولا لونغل ولا ليبيلاسيون فهادو فيهم دي كور ديال لاناتومي. وكما سولت الاستاذ مراد البارح قلت لي شنو هو يعني الموضوع اللي كتقري او نيفو ديال باراميديكال، فقال لي تو سي ريلاسيون افيك لابو اي كابيلير. بالنسبه للاستيتيك اي حاجه متعلقه فينا سواء بالشعر سواء بالوجه سواء باليدين سواء بالكور الرجلين كتقرايها. كتقراو لونغ باش كيتكون لي مالادي ديالو لي سوان ديالو او نيفو استيتيكمون كي كتليمي كي كديري لو سوان بالنسبه للكوماج المودلاج ماسك ديال لي مان اللي كيكونوا ابيمي او المونك تاع ليدراتاسيون او كيكونوا فيهم لي طاج. فهاد لي طاي كتقرايهم فريمون او بروفون. بالنسبه لي سوان حتى هو لا ميم شوز، كتقراي لي زيتاب ديال لي سوان كاملهم اللي هو ابارتيغ اللي كيبدا لو سوان بازيك يعني كديري فيه تشخيص ديال البشره وكتدخلي في ان سوان اللي هو اوردينير
عاد كندخل لي سوان سبيسيفيك، عاد كندخلوا في لي سوان دابا اللي ولاو لا طوندونس اللي كلشي كيدوي بيهم، لي كرونيدين دي ديغلاو هادشي ديال ليدرا فاسيال. يعني كتكون عندك لا باز ديال لو سوان كتاخديها في القرايه ديال بوندون 10 شهور، كتعلمي ليها، كتاخدي لا باز ديال السوان ديال الموديل ديال لو سوان اللي هو من بعد عاد كتطوري فيه وكتجتهدي فيه. بالنسبه كاع لي زاباغي دابا اي حاجه اللي ولات دابا لا طوندونس دابا اللي كتسمعي بها ديال ليفتينغ ولا ليبرا فاسيال ولا ديال ليدروليك ولا ديال الكولاجين ولا البيسمون ولا هادشي كله هو راه كيجي من بعد، ولكن كتكون عندك واحد لا باز اللي كتعلميها في ليكول. فما يمكنش تمشي تدخلي ديري هاد لي سوان بلا ما يكون عندك لا باز ديالكم استيتيسيان. من بعد كندوزو الماساج ضروري كتقراي على واحد الاناتومي ديال لو كور، اللي كتشوف لي تراجي ديال لي لامب، كتشوف لي تراجي ديال سيركيلاسيون سانغين. كاينين دي مالادي اللي ما يمكنش كاع تقيسي فيهم ولا تمشي فيهم كاع الانسان، لا فامي كتكون اونسانت، هادشي كله هو كتقرا في لي كور ديال الاناتومي وكتعرفي لي تيب ديال الماساج اللي هما كاين فيه تقريبا طمال دي تيب. لانه كنبداو بماساج اللي هو ريلاكسون، مساج تونيك، مساج اماسيسمون، مساج ديال سياتشو، مساج دريناج لامفاتيك، لا ريفلكسولوجي بلونتير. فهادشي كله هو كتقراي في الماساج، ولكن كاينين دي فورماسيون اللي كيكونوا ابار بحال سياتشو ولا دريناج. داكور لا ريفلكسولوجي داخلين كيلكو زيتاب اللي داخلين في الماساج. كتاخدي ميتاب دو باز اللي كتعلمي فيه يعني كيلكو فورماسيون اللي هي فريمون محدوده ديال الماكياج. وكاين ليبيلاسيون اللي كتعرف يعني حتى هي فيها واحد الكور ديال الاناتومي اللي كيهضر على لا بوال وباش كتكون لا غلاند سيباسي ولي ريسك ديال يعني لي كونسيكونس اللي الناس اللي تقدر دير لهم ليبيلاسيون، الناس اللي ما تقدرش دير لهم ليبيلاسيون يكون مثلا لابو ديالهم اليرجيك وحساسه، يعني دي برودوي اللي كيكونوا ما يقدروش يستعملوهم. فوالا فهادي هاد لا فورماسيون كاملها كتاخذ وقت، يعني كتاخذ تقريبا 10 شهور حتى ل 11 شهر. هادي بالنسبه للاستيتيك. منو في وسط الاستيتيك خرج تخصص كتقول لك انا بغيت نتخصص في سكي اونغلوري. الا دوينا هنا على البروتيزيست اونغولار راه كما كتشوفوا راه ولا بحر فريمون، ولا عالم ولكن سي النار بروتيزيست لا اونغولار. لا فورماسيون ديالها هي فيها 3 جور، ولكن 3 جور بالنسبه اللي كتكون استيتيسيان، لانه هاد لا فورماسيون هادي كتعلمي فيها كي كتليني لونغل ولي موديل ديال لونغل اللي كيكون كاري اوفال كاري بوينتو. عاد كندخلوا بالنسبه للطوندونس اللي ولات اللي كتسمعي لو جيل اكريليك شابلون باودر جيل سيمي بيرمانون. هذا حتى هو راه بحر. دابا كندويو على توسكي اونغلوري. غندخلوا بالنسبه للمكياج بيرمانون. المكياج بيرمانون كنسمعوا دابا الميكروب ليتي ميكرو شادين. هذا سي اون فورماسيون اللي كتكون عندك مثلا لا باز قريتي لابو، الا ما كانش كيطاطا لي كور فيه على قبل البشره، لانه كنخدموا بالبيغمون لابو وبلي لام. هذوك لي لام اللي كيكونوا دي لام اللي هما واحد لا ميزور ديال 0.5 فيهم دي طاي. هاد لا فورماسيون هادي فريمون هي زوينه فريمون، لانه كتعلمي كيف كترسمي الحاجب، كتعلمي كيف كتعاملي مع لي بيغمون، كتعلمي كيف كتعاملي مع لي لام.
وفيه pas mal de types لانه فيه الميكروبليدين وفيه الميكروشادين. هذه au niveau ديال لي سورسيل. عاد ندوزو للبلاصاج ديال لي ليف، حتى هو كتعلمي كيف كتراسي لي ليف وديك لي كولور. بعض المرات كيكونوا تكون شويه فيه الزرقيه اولا تيكون اللون تاعو بارد داكشي. فهادشي كله هو كتقراي في الكور ديال الماكياج بيرمانون وكتعلمي لي نوسيون كيف ديري دي تاتواج كتعلمي الميثود كيف كتحيدي البيغمون سو لا بو. فوالا هادي من الجهه ديال الماكياج بيرمانون اللي لا دوري ديالو فيها 10 جوغ وكياخد تقريبا ما بين 3 سوايع حتى 4 سوايع. ندوزو للميك اب ارتيست. ميك اب ارتيست هو تو سكي ان ار اللي كتعاملي مع لي فون دو تان مع دي برودوي اللي هما ماشي سو لابو، يعني كتخدمي اللي هو فوق من البشره ديال الوجه. اما البيرمانون فهو كيبقى سو لابو، كيبقى واحد لا دوري اللي كتمشي حتى العام حتى العام ونص. ديبون على السيل دو بو، سا ديبون على ليجيان كيف كتنقي وجهها و كومون يبروتيج هذاك البيغمون باش يبقى ليها في لابو. اما الماكياج ميك اب ارتيست فهو تو سكي كيخدم على الطبقه اللي هي مرئيه كتبان وكتعلمي كيف تبيسيني العينين، كيف ديري لو تان، كيف تحطي كونتوري او نيفو ديال الفيزاج، كيف تحطي الوجه. والماكياج ديال لا ماريي، ماكياج دو جور، الايلاينر. راه البروغرام عندكم راه في كاع ليزيتاب كلها هما ديال الماكياج. وعندنا اكستونسيون دي سيل اللي كتخدمي سيل اسيد بواحد سيغتان ميثود. غير هاد الاكستونسيون دي سيل بالنسبه للناس اللي عندهم مشكله في التركيز هو راه كيكون شويه صعيب، لان كتخدمي باللاكول وكتخدمي بلي سيل. والعين كما كنعرفوا راه ستان اورغان اللي هو تري سونسيبل. الانسان اللي كيكون عنده مشكله في التركيز او لا ما يقدرش يبقى واحد لو مومون هو مركز، هذا راه تكون مشكله عنده، ولا تكون مشكله ديال الشوف حتى هو الا كان عنده فيحاول يبدل. بالنسبه لهادو كاع لي فورماسيون كلهم هما هادو اللي عندنا. وإلا كاين اي سؤال مرحبا، ما كاين حتى مشكل. هذه هي لا بريزونطاسيون ديال لي فورماسيون اللي كاين عندنا حنا في ايكول فوماد فوالا. وشاك فورماسيون راه كاين فيها لا دوري وفيها المود دونبلوا ديال شاك جور. وفوالا كاين كيلكو ماتيريال اللي خاص السيده اللي تجيبو معاها، بحال بروتيز طونغولير خاصها تجيب كيلكو ماتيريال، لانه هذاك الماتيريال تيخصو يكون معقم وخاصو يكون ديالها هي بوحدها اللي كتخدم. Excusez-moi, Madame Saad, ma question sur le bébé glow et le micro-shading, ça dure combien la formation? هاد لا فورماسيون هادي سا ديبون واش باغا تقراي لي سوان دو فيزاج ولا باغا غير هذيك لا فورماسيون جوست ديال ميكرونيدين و بيبي glow. Le micro-needling, bébé glow et l'extension cils. لا كيسيون ديالي هي هاد لا فورماسيون ديال ميكرونيدين بيبي glow. اسكو vous êtes esthéticienne يعني كتعرفي ديال ديال لافو هذا سا تري بيان. تقريبا فيها 5 جوغ. D'accord, merci beaucoup. Extension d'ici فيها 3 جوغ. من كنقول 3 جوغ في اكستنسيون ديسي راه تقريبا كتاخذ لك يعني كتجي مع العشرة ما كتمشي حتى ل3. D'accord, très bien. Oui. D'accord, Madame Saad, merci beaucoup. مرحبا. Juste une question, Madame Souad. Est-ce que l'école elle est sur Rabat ou là sur Casablanca, au centre-ville. D'accord. Rabat, oui, كاينه Rabat, كاين Casa وكاينه Marrakech.
Donc, il y a l'école à Rabat, ou là, c'est une Oui, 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 définition à oui, distance. oui. Il y en a un partenariat avec le sud médical, avec Simorab. Voilà, كاع لي فورماسيون ديالنا تاع الناس اللي كيكونوا في الرباط او لي زونفيرون ديال غابا ولا الناس اللي كاينين مثلا في الشمال راه ماشي مشكله راه اون بو سي ديبلاسي تماك غابا و سا ديبون على ليفيكتيف شحال فيه وديك الساعه غادي نحاولوا ولي فورماسيون اللي باغيين وديك الساعه نحاولوا نقادوا واحد لومبلوا اللي تكون لا بالنسبه لكم نتوما ولا بالنسبه لينا حنا تكون Madame Souad, وي لا s'il vous plaît, pour les soins de visage comme l'hydrafacial, soins essentiels et tout type de soins, شحال تقريبا la formation, est-ce que c'est obligatoire تكون esthéticien ou là تكون par exemple il appartient le corps médical en général? دابا سولتيني على سوان دو فيزاج Oui, soins de visage. La durée de la formation. لا دوغي ديال سوان دو فيزاج تقريبا فيه ان موا الا كنتي انت عندك الاناتومي ديال لابو وكمان ممكن حيت باسكو دويت مع السي مراد Oui, c'est ديال ça. ديجا قريتو على لابو يعني كيبقى لكم غير المشكل ديال لا براتيك كيف ديري لا براتيك سي سا Oui, c'est ça. فوالا تقريبا فيه 15 جور ولكن 15 جور انا كندوي على شاك جور وكندوي على 4 سوايع تقريبا في النهار D'accord. Et c'est tout type de soins. Tous les types de وي soins. وي وي كندوي على كندويو بلاتي باش نحددوا هنا لان دويتي على لي درافاسيال L'hydrafacial, micronédline, soins نو لي essentiels et tout. درافاسيال هذيك بوحدها هذيك كندوي على واحد لاباغاي يعني كيف غادي تتعاملي مع ديك لاباغاي اما انا كندوي على لي زيتاب ديال لي سوان كيف تعلمي كيف ديري الدياغنوستيك Voilà. تشخصي البشره البروبليم كتمشي معاه سما او نيفو الا كانت مثلا بشره نورمال ولا كانت مونك تاع ليدغاتاسيون او الا كانت لابو فيها لاكني او لا اونتي اج او لا البيلين فهادو كلهما كتعلمي لهم في الموديول تاع سوان دو فيزاج هادي كتعلمي ليها كاملهم بلوس المودلاج كيكون فيه بزاف تاع لي زيتاب اللي كنتي كتاخدي منهم حنا كنقريوك المودلاج كاملو ولكن انت كتشخصي ملي كيكون عندك هذاك لا باسيون وكتعرفي المشكل ديالها ديال البشره فانت كتهزي كيلكو مانوفر اللي كتشخصيهم في هذاك المودلاج يعني لما كنعطيوك المودلاج اللي كيمشي على التيب دو بو كاملهم ولكن كنعطيوك مثلا لي كونسيكونس او نيفو مثلا باغ اكزومبل نعطيو ان اكزومبل مثلا تاع البشره اللي كتكون لا بو غراس يكون فيها لاكني كاين كيلكو مانوفر اللي ما يمكنش يمشي مع لا بو غراس لانه بحال كتاكسيتي هذيك لا غلاند اللي كيكون فيها لو سيبون بحال كتاكسيتيها فكاين دي مانوفر اللي كاين ايفيتي كتخدمي غير في كيلكو مانوفر اللي كيكونوا خفافين صافي حتى كتسواني الوجهه ملي كتبدا مثلا معاك تديري ليها واحد اكزومبل نقولوا مثلا كديري معاها واحد لاكور اللي كتمشي حتى ل 5 سيونس سا ديبون على لاكنيه لأنه كاينه لاكني اللي كتمشي حتى ل 15 جور وانت كديري لها دي سوان كاينه لاكني اللي كتكون خفيفه كتمشي معاك في 5 جور ساعه كتبقاي انت هذوك المودلاج كتختاري منهم لي مانوفر اللي كيمشيو ليك مع لوكا اللي كيكون عندك ديك الساعه غير في الاول كتمشي مع ايطاب باغ ايطاب D'accord, merci beaucoup, madame. Oui, oui. كتعلمي لي سوان سبيسيفيك لي سوان سبيسيفيك يعني كتشخصي لي سوان سبيسيفيك بحال مثلا نقولوا مثلا بغا دير البيلين سي ان سوان سبيسيفيك وهذاك البيلين كاينين عنده دي بيريود اللي كديريه فيهم بحال مثلا بيريود ديال الشتوى ليفير اللي كتكون الشمس ماشي بهذاك الجهد ديالها وداك الشيء داك سي لا بيريود هو ديال البيلين لانه كتخدمي بدي زاسيد فملي كيدخل الحال ولا كتكون الشمس هذيك ايفيتي ما يمكنش يدار سوان سبيسيال سوان بيلين كاينين دي سوان مثلا ديال انتي اج كاين مثلا ديال انتي باش فهادو تيتسموا لي سوان سبيسيفيك لي سوان بازيك تو سكي غوماج نيتواياج بلوس مودلاج هادو دي سوان بازيك اما ملي كندخلوا كنشخصوا المشكل ديال البشره وكندخلوا في العلاج ديالو فهادو تيتسمى دي سوان سبيسيفيك بالنسبه للميكرونيدلين وبيبي جلو هذاك راه سي نوت فورماسيون لانه علاش لان كنخدموا
بواحد ان سيغتان اباراي كتخدمي بدي نانو كتخدمي بدي سيروم اللي هما تري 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 بروفون. الا قريتو على البشره كتكون واحد 3 ديال لي زيليمون اللي هما تري امبورطون، الكولاجين، لاسيد هيالورونيك اللي دابا ولا لا طوندونس هو دابا اللي ولا بلوس ليلاستينيتي ديال لابو. فهادو هما اللي كيفاش كيخدموا ميكرونيتين. بيبي جلو دخلتو وراه كتبحثوا، يمكن تنظن انكم كتبحثوا سوغ اليوتيوب داكشي. سي اون تكنيك اللي الناس مثلا اللي كتكون مثلا عندهم دي طاش ولا مثلا تاع الحماله دازت عندها من الكالف ولا بقات عندها لي طاش ديال لاكين داكشي، فهو توحيد اللون. بيبي جلو الا جينا بغينا نشرحو هو توحيد اللون. كتخدمي بواحد ان سيغتان دي سوا هما كيسواني، ولكن او ميم طون فيهم بحال فون دو تان اللي كتكاموفلي هذاك العيوب اللي كيكون في البشره. D'accord, madame. Donc, toutes ces, les types de soins داخلين في la même formation. فهذوك اللي كنشوفوا بيبي جلو ميكرونيدلين بيبي جلو هادي مي ماشي مشكل. شوفي انا مع استاذ مراد راه دوينا في الموضوع داكشي. كاع الناس اللي غادي يجيو على طريق سوب ميديكال راه غيدير لهم واحد لا ريدكسيون اللي هي تري امبورطون. وبالنسبه لسوان فيزاج ابارامون انا بان ليا بانكم كلكم زوزيت انتريسي طونك عندكم دي برودوي ديال بارافارماسي باراميديكال، فغادي يكون عندكم مهم هذا تاع سوان فيزاج غادي يكون تري امبورطون عندكم يكون في لاكابين. بالنسبه لهاد لا فورماسيون ديال ميكرونيدلين بيبي جلو راه غادي يدخل فيها حتى لا فورماسيون ديال سوان فيزاج، لانه ما يمكنش تو با ريوسي ميكرونيدلين و بيبي جلو سون سافوار لي زيتاب ولا الموديل ديال سوان دو فيزاج. D'accord, merci beaucoup, madame. Merci énormément. Avec plaisir. Madame Soued, est-ce qu'on a une partie pratique ou là juste la théorie ou la Non, pratique, bien sûr. Ah oui, ça c'est clair. بالنسبه لنا البارتناريه اللي درنا هو مدام سعاد عندهم السونتر في كازا، سونتر فيل كازا بلانكا، كاين عندهم ان سونتر مراكش. اي هما دونك الرباط راه هو في البارتناريا، دونك لي فورماسيون سورون في الرباط يعني براتيك. سون دي فورماسيون لي كورت ديوري، هذه الاولى. دوزيامون الناس اللي في مراكش، يعني الناس اللي كاينين في مراكش ولا اكادير ولا العيون يقدروا يديروا لا فورماسيون في مراكش. الناس ديال كازا دونك يقدروا يديروها في كازا باسكو كاين سونتر في كازا. والناس ديال الرباط عندهم دو بوسيبيليتي، سوا يديروها هنايا في الرباط في السونتر ديال الرباط، او الناس ديال في لا ريجيون كاملين سلا الرباط راه كاين الرباط، او يديبلاصاو على كازا. اوكي باسكو لي فورماسيون ما فيهمش اون دوي اللي كبيره دو 3 جور. لا ما فيهمش لا دوغي. بحال مثلا الاستيتيك فيها لانه كنحاول نشوف مع السي مراد هي نورمالمون فيها 10 شهور، ولكن هو قال لي حاولي يعني حاول نبسطها لكم في مده قليله. فمني درت انا وياه لقينا انه 4 شهور سي لي مينيموم اللي ممكن انا نقدر ندير مينيموم. هذه هي لا دوغي اللي كاينه هي 4 شهور اون نيفو تاع ليستيتيك. اما لي زوتر فورماسيون ديال ميك اب ارتيست راه فيه 10 سيونس، ça veut dire 10 jours. والماكياج بيرمانون تا هو راه فيه 10 جور، اكستنسيون دي سيل فيها 3 جور، بروتيزيست انغولير فيها تقريبا 5 جور. فوالا كاينه لا دوغي يعني فريمون ريزونابل، ولكن راه فريمون الي ريش. يعني بالنسبه لشاك فورماسيون راه تاخذ نهار كامل. وباغا نشرح لكم واحد لو بوين اللي هو تري امبورطون. ملي كندخلوا في لي فورماسيون صافو دير خاصنا الا تعلمنا شي حاجه تخصنا لي موديل. وهذه انا ما نقدرش نوعدكم بها. يعني اي وحده مثلا اللي انتريسي بون فورماسيون تحاول تجيب الموديل ديالها فاش اون فوا كتاخذ لا لوسون كتعلم كتخدم، فضروري كتجيب الموديل. علاش كتخدم واخا نعرفوا c'est Rita de Tanger, Inch'Allah, il est كتاب. Je vais venir sur Rabat. Pour la formation, je suis intéressée par le micro-needling ou le baby glow.
Donc voilà, je voudrais savoir le prix الله يخليك. لي بخي غادي تشوفيهم مع السي مراد، راه هو عنده لا ليست كاملها. غير هو باش نشرح لكم انه ميكرونيدلين وبيبي جلو، دونك فوزي تانتيغيسي انكم باش ديروا سونتر دو فوتي بوست الباراميديكال، فضروري خاصكم تقراو السوان دو فيزاج. سي كلير، فهي سيت اون فورماسيون يدخل فيها سوان دو فيزاج، سوان دو فيزاج بلوس الميكرونيدلين بيبي جلو. مدام بالنسبة لسوان فيزاج واش غير سوان فيزاج بازيك ولا؟ لا في البازيك لي سوان سبيسيفيك، لي سوان سبيسيفيك اللي كندويو على لي برودوي، ما داخلاش في اوكان اباري، يعني بحال هادشي تاع ميكرونيدلين لانه كندويو هنا على لي نانو، باش على ستيلو وعلى لي نانو. اما هنا كندويو تو سكي مانيويلمون، يعني كتخدمي بيديك كتخدمي بلي برودوي، هو لي سوان دو فيزاج. وي جو سي. انا ديجا عندي ديبلوم، ديال الاستيتيك. تري بيان، غادي تكوني فاهماني. وي دابا بالنسبه غير هاد الاضافه فاسيال اللي دونك انا قريت في 2014 ما كانش ديك الساعه سوان اضافه فاسيال، وهذا الشيء دابا اللي ولا جديد وهذا. ولكن عندك لا باز، راه لي تري امبورطون هو لا باز. وي لا باز، وي لا باز راه ما ساهل داك الشيء، تيبقى انه تخوف ملي كتسمعي لا راه كنخدم بلي نانو بلي برا وي سيروم وهذا، كيجيك واحد التخوف. ولكن كون في ميتريز، الا كتميتريزي تري بيان دياغنوستيك ولي سوان وداك الشيء، كوني على يقين انك ما تخافيش من هذا الشيء اللي كتسمعي دابا لا طوندونس ديال الطوندونس. وي او لا باز راه كتبقى هي لا باز، هي لا باز، سا شونج با لا باز. داكور ميرسي مدام بوكو. كتبدلو لي زانغريديون، كيتبدلو لي زاباراي داكشي داكور. ضروري كما قلت في الاول في اوديبي ديال هاد المداخله، انه سي ان دومين اللي هو الي فاك، ودائما ضروري الاجتهاد، وضروري خاصك تكوني انجور، ضروري. وي دائما على الجديد باش تبقاي غادا، باش وي سيرفيس زوين، وتكوني دائما يعني سباقه في المجال ديال التجميل، ما تكونيش انت اخر وحده. كما تيقولوا ما تكونيش غشيمه، باش اللي جاي تكوني في لا طوندونس دائما. كما راه غادي بواحد لا طوندونس غادي تبيع بسرعه. وي انا كانوا تيجيو عندي البنات اللي تيكونوا مثلا خدامين مثلا في قطر ولا خدامين في الامارات وداك الشيء، تنقول لهم زعما تماك راه كاين لا ديرنيير، تيقول لك لا والو. يعني المغرب راه تبارك الله بالنسبه للدول العربيه راه سباق. كاينه منافسه كثيره. راه شوفي دونك كاينه منافسه كثيره. انا كنامن انا بهذه، يعني خص لا كاليتي ديال لو سيرفيس، كوني مآمنه بهذه القضيه. شتي ملي كتكوني عارفه بانك كتعطي واحد الحاجه اللي هي من قلبك، وكتعطيها يعني ما كتغشيش، يعني كتخدمي لا البرودوي عندك زوين ولا لو سيرفيس ولا حتى مع لا باسيونت تكوني سوريونت تتنصحيها، وكيكون واحد لو ليان بينك وبينها تركب، كوني على يقين انك غادي تمشي زوينه في البروجي ديالك. وي اكزاكتومون. ميرسي بوكو مدام. ميرسي avec مرحبا. مدام سعاد، وبور لو ميكروبليدين عافاك؟ ميكروبليدين عندنا امباك اللي كتقراي فيه على البشره، وكتقراي فيه كيف يعني كترسمي الحاجب اللي كيمشي مع لا مورفولوجي ديال الوجه مع لي تري، وكتقراي او نيفو ديال لي كونسيكونس اللي ما كيدارش فيهم ميكروبليدين، واللي كان اللي مسموح لك انك ديري فيهم ميكروبليدين، وكتقراي على البرودوي ديال ماكياج بيرمانون، وكتعلمي كيف كترسمي الحاجب، وكتقراي الميكروبليدين اللي كيمشي بوال ابوال، كتقراي الميكرو شادين اللي كتعلمي كيف ترسمي كتعمري الحاجب، وكتقراي على الكلاساج دي ليفغ،
ولي نوسيون ديال دي تاتواج. يعني كاينين دي كال اللي كيصاوبوا مثلا لي سورسيل شي ديال الصونط وداك الشيء تيتبدل ليهم اللون او لا فورم ما كتعجبهاش داك الشيء، كتجي عندك تقول لك انا باغا ندير دي تاتواج. حنا كنعطيوك لي نوسيون كيف تحيدي لهذاك البيغمون اللي كيكون سو لابو بلوس لي غران دو بوتي كتبقى. Oui, Madame Souad, ou pour la formation de microchet ديال حتى c'est une courte formation ياك ماشي طويلة. شوفي لا باز كتاخديه في الاول تتبقى غير لي تكنيك لا فاسون دو ترافاي، فهمتيني؟ دي تكنيك اللي راه كتخدميها. يعني حنا كنخدموا قدامك على واحد الموديل اللي كتجيبيه، ولكن ابخي انت اللي كتخدمي هذاك لو براك ديال انه لا ما نهزش انا ستيلو فيه لا لام والبيغمون وما عرفتش غادي ينجح ولا شي تيتحيد، لانه اون فوا كيتعطاك لي كور من بعد كدار الفورماتريس كدير البراتيك قدام عينيك، من بعدها انت كتجيبي الموديل ديالك. ولكن لي موديل تيخصهم يكونوا كما كنقولوا فيارج، يعني ما تكونش دايره هي الطاطو ولا دايره ميكروبليدين ولا ميكروشادين، يعني كيكون لو سورسيل ما عمرو قاس حتى شي حد باش يمكن لك انت كتخدمي عليه وكتخدي لا فورم ديالو، كتخدمي لا فورم ديالو، كتخدمي بالبيغمون لانه لي بيغمون راه فيهم بزاف. دابا راه ما تنسيش الشينوا راه دايره الغافاج، يعني لا كاليتي ديال البيغمون ولا كاليتي ديال لي لام راه حتى هي كتعاون، راه حتى هي تقريبا 50% اللي كتعاونك على الريزولتا. دابا بزاف تاع الناس اللي كيطيحوا في المشاكل هو انه كيمشيو كيديروا واحد الثمن اللي هو نازل، وفي الاخر الريزولتا كتكون لانه لي سورسي راه الوجه الله يحفظ راه ماشي ساهل. الماكياج بيرمانون راه ماشي ساهل، لانه كتخدمي بواحد البرودوي واحد الا ما كنتيش عارفه منين واخداه وما سامعاش بيه وما عارفاش لا كاليتي ديالو، هذا راه تيخلق مشاكل من بعد. عاد خلي لا فورم ديال لي سورسي. ف فورماسيون تاهي راه بريسك تاخذ نهار كامل، ما كتجي الصباح كامل وحتى لديك 3 اولا كتجي من 2 ما كتخرجي حتى ل 18 بناو فيه الخدمه. فيه ميكروبليدين ميكروشادين غلافاج ديليف بلوس لي نوسيون ديال دي تاتواج. هادي فيها تقريبا 10 ايام 10 جوغ. ستيتيك هنا ليستيتيك راه يعني كتقراي كل موديول. نعطيك ان اكزامبل بحال مثلا لونغلوري كتقراي الظفر مناش كيتكون الظفر، الامراض ديال الظفر، التعقيم ديال الظفر، ليماج ديال الظفر، كتقراي على لي فيرني، كتقراي على لي سوان ديال لي مان اي لي بيي، فيه لي تكنيك ديال هذا البوز ديال الفيرني. يعني بالنسبه للاستيتيك يعني كتقراي ما كتاخديش كل حاجه اون بريف، كتدخلي اون ديتاي. يعني لونغل كتقراي على فريمون على لونغلوري لي زيتاب ديالها كامله بالليماج بلي سوان بالتعقيم بالمودلاج ديالها البيديكور ميديكال حتى هو راه داخل. عاد ملي كندخلوا دابا للسوان فيزاج حتى هو راه داكشي علاش نسولكم ملي كتسولوني على بيبي كلو وعلى ميكرونيدين بيبي كلو، يعني سي تتميتريزيو بالنسبه لابو المشاكل ديال البشره والتشخيص ديالها وداكشي كيجي ساهل بيبي كلو وميكرونيدين. ولكن واش ديجا درتو ان سوان دي فيزاج ولا لا؟ الا ما عمركم درتو ان سوان دي فيزاج بالنسبه للميكرونيدين غادي يكون شي شويه ضروري تكوني دايره السوان، ضروري ميكرونيدين بيبي كلو ضروري تكوني عارفه السوان دي فيزاج. بالنسبه لا فورماسيون ديال الاستيتيك ماشي هي هاد لي فورماسيون، معناتها سا نا ريان افوار، لانه تما كتكلمي على واحد الدومين اللي شاك موديول كتقراي او بروفون، يعني لا بلا تيوري ولا البراتيك ديال دو فيزاج ماشي صالون سوان دو فيزاج. ضروري خاصك ديري لا فورماسيون ديال سوان دو فيزاج ضروري على الاقل شي 15 جوغ من هاد لا فورماسيون ديال سوان دو فيزاج. تقدري ديري ميكرونيدلين، ديري بيبي كلو، ديري لي درا فاسيال، ديري داك السوان كاربورون
يعني كاع هادشي اللي يجي من بعد ما عندكيش فيه مشكل، كيجيك ساهل. ماشي كيجيك ساهل، هادشي اللي بغيت ندير انا. باز تكون ديجا كاينه عندك، يعني حتى شي حاجه ما كتزعزعك، كتسمعي شي مو تكنيك تقول هو سي كوا سا ما عرفتش شنو هو هذا داكشي. لا علاش؟ لانه ملي كتكون عندك لا باز ديال سوان دو فيزاج ما باقيش كتظهري مثلا بهاد السمايات هادو اللي كيجيو دابا من بعد، لانه انت واخده لا باز ديال سوان دو فيزاج وعارفه التشخيص، يعني كديري الدياغنوستيك، كتعرفي كل تيب دو بو كيف تعطي السوان ديالو، كتعرفي لي زيتاب ديال شاك سوان، وكتعرفي لا دوغي. هادشي بلا ما ندويو انه كل لاكام اللي كتعاملوا معاها راه ils sont obligés انهم يديروا كونفورماسيون، هادي خليوها اونتر بارونتيز، فهمتيني؟ لانه ضروري مثلا كتعاملي مع شي مارك نقولوا غاتينو ولا نقولوا هذا، راه ملي كتجي عندك كتعطيك انفورماسيون على شاك كام، ولكن باش تعطيك هي انفورماسيون ضروري انت خاص يكون عندك لا باز، لانه ما يمكنليهاش تقدر تدوي معاك دي مو تكنيك وانت ما فاهماش. مثلا تقول لك مثلا لا بوساج ولا مثلا لا بولي كتكون دونك خاصني انا بوغ موا خاصني ندير هاد لا فورماسيون دو سوان دو فيزاج. ضروري لانه الكليانه ما غاديش تجي تفرضي عليها ميكرونيدين ولا بيبي كلو، تخصها دوز واحد ليطاب. اشنا هي هذيك ليطاب؟ هي سوان دو فيزاج. انت كتنصحيها تقول لها فوانا وجهك مثلا خاصو ليدغاتاسيون، ولا مثلا خاصو البيلين، ولا خاصو مثلا اكلارسيسون، ولا مثلا ما دخلتي مع مثلا داك لي سوان سبيسيفيك وداك الشيء. ملي كتاخديها وكديري ليها ان سوان وكتحس بيه وكتحس بالريزولتا تاع لو سوان، بصح كتدخلي مع انت في ليزيتاب ديال ميكرونيدين دي بيكلو. ولا شفتوا لي ديرماتو راه ولاو يعني محتكرين هذا الدومين تاع ليستيتيك، ولا حتى لي شيرجيان استيتيك راه تما ولاو محتكرين تيديروا دي سوان. وهاد لي سوان راه هما اللي كيجيبوا ليهم، هما اللي بحال قلتي طريق فريمون باش كتدخلي لهاد لي سوان سبيسيفيك، باش كتدخليها لي دغافاسيال، باش كتدخليها ميكرونيدين. ولكن ضروري دير معاك هاد لي زيتاب تاع لي سوان بازيك ولا سوان سبيسيفيك لهذا، وميم طون انت كتبريزونطي ليها واحد سيغتان كام اللي كتشرحيها ليها، تقول لها فوالا هاد لاكام راه هي اللي غادي تليق معاك مع البشره ديالك ومع النوعيه ديال الجو دابا اللي كاين، الكليما ديال مثلا كازا ولا ديال مراكش ماشي بحال هنا لابوس، هنا الكليما سيك وتما كاينه فيها لوميديتي بزاف، فماشي باغي. ملي كتكون عاوتاني لا بوليسيون طالعه ماشي بحال واحد البلاصه اللي كتكون الجو ديالها نقي وداك الشيء. فهذه هي عندك بحال قلتي عندك واحد المساحه فين كتلعبي بلي دوني اللي كيكونوا عندك، وكتكوني بيان سور صادقه، كتكوني صادقه في هذاك التشخيص ديالك ولا في السوان ديالك، ولا حتى في السويفي اللي غادي يكون معاها. ومن بعد راه بوست لو سوان راه كنعطيكم حتى الطريقه كيف كتعمري ليها واحد مثلا تدير لها واحد لاجوندا ديال لي سوان اللي غادي تتبعي معاه مثلا 2 فوا باغ سيمين ولا 1 فوا باغ سيمين، وكتمشي مع ايطاب باغ ايطاب. فاين فوا كدوز داك الكونفيونس بينك وبين لا باسيونت، راه صافي انت كتبقى بين يديك مسؤوليه انك توصلي خاصك توصلي للريزولتا فينال اللي هي باغا، وتيبقى عليك انك كيف كتعاملي مع لاكام اللي غادي تاخذ هي، يعني انت كتبقى مسؤوليه بينك وبينك. ولكن هادشي كله هو ضروري الا ما كانش عندك انت لي دوني انك باش تعرفي ديري داك التشخيص وباش توصليها لواحد النتيجه اللي هي باغا، راه ضروري خاصك تكوني انت عارفه بهذا الموضوع تاع سوان دي فيزاج. وعافاك مدام الله يخليك، واش بالنسبه ليكستونسيون دي سيل واش هما ما داخلينش في الاستيتيك هادو؟ سي اون فورماسيون ابار. هادي سي اون فورماسيون ابار، غير هو كما قلت انا في لي ديبي، راه اكستونسيون دي سيل راه كتبغي التركيز. والانسان اللي عنده مشكل ديال مثلا الشوف تيكون عنده قليل ولا هذا راه صعيبه. مي اللي كاين عنده اللي باغي هاد لا فورماسيون يعني حاس براسو اللي كابابل وداكشي، فيها 3 جور. هي ما داخلاش في الاستيتيك، ولكن سي اون فورماسيون اللي ولات هي تري دوموندي. وكاين واحد لوفر اللي هو زوين، سي ان اوفر سبيسيال مع سوب ميديكال، لانه هو قال لي بزاف تاع الناس اللي داروا عنده فورماسيون باغ سون انتريسي بالفورماسيون تاع الاستيتيك ولا لي فورماسيون كلهم اللي ديجا دويت عليهم.
انا وياه انه نديروا واحد لي بري اللي هما ريزونابل و فريمون سبيسيال. D'accord, merci madame. مدام سعاد قلتي بان vous allez faire deux groupes bon des groupes واش نقدروا مثلا احنا بالنسبه للبنات نشوفوا بعضياتنا نكونوا لي موديل ديال بعضياتنا كانوا واحد دو جروب لو جروب الاول اللي خدم مثلا مع الجروب الثاني كوم موديل و اون بروفيت او ميم طون دي سوين تو سا. غير هو كما قلت بالنسبه للماكياج بيرمانون ما تجيبوش ديك اللي ديجا دايرين مثلا زعما ديجا دايرين ميكرو بليدين ولا دايرين ميكرو شادين، لانه خاصكم تخدموا على دي موديل يكونوا فيرج. انت غادي تحتاجوا لي موديل اللي كيكون مثلا عنده داير ديجا هو الميكرو بليدين ولا داكشي، غادي تحتاجوه دي تاتواج. دونك انا موديل بور لو دي تاتواج. دي تاتواج كنعطيو لي نوسيون، حنا كنعطيوك لا ميثود كيف غادي تخدمي دي تاتواج، لانه البرودوي ديال دي تاتواج غالي فريمون غالي. داكور غالي البرودوي ديال دي تاتواج وما كاينش اون روبتور، ما كاينش. دابا انا كنتسنى باش يجي لهذا تقريبا راه كيدير شي 3500 درهم وباقي ما وصلش. فوالا راه دي تاتواج راه هذا لو برودوي 3500 درهم. دي تاتواج باش نشرح لكم واحد القضيه على دي تاتواج. دي تاتواج مثلا السيده كليانه جات عندكم وديجا مثلا دايره هي ميكرو بليدين وكيبان لك مثلا اللون مغاير او لا فورم ما غاديش ليها مع لي بري ديال وجهها، راه غير لا سيونس وحده راه كتاخديها ب 1000 درهم 1000 درهم باش كتاخديها. وعاد خلي لا بروفوندور اللي داخل فيها البيغمون في لابو، يعني كتمشي معاها تقول لها بون انا غادي نبدا لك بواحد 5 سيونس ويقدر يمشي لها حتى ل 10 تاع لي سيونس، لانه سا ديبون على البيغمون فين واصل وسا ديبون على البشره ديالها هي. دي تاتواج ماشي شي حاجه مادام سعاد مثلا داك الميكرو بليدين ملي كيولي احمر كيولي روج فيغ لو روز ولا هذاك لوغو هذاك سي كوا هذاك كيكون عامل كاين تيكون هادشي راه غادي تقراو في الكور، هادشي راه كله غادي تقراو في الكور. تيكون يا اما مشكل ديال البيغمون يا اما لابو ديالها هي لا ميلانين ديال لابو ديالها هي كيغير اللون فملي تيكون هذاك لوغو يا اما السيده اللي خدمت ليها وهذا خدمت ليها بان بيغمون اللي تيكون مثلا نسيج. دابا راه المارشي عامر بالبرودوي تاع الشينوا عامر فريمون تيخصك البرودوي يا اما تجيبيه من لي ستازوني ولا يجيبوا لك شي حد من فرنسا ولا من البرودوي المانيا، المهم يكون جاي من اوروبا. اما داكشي ديال الشينوا ولا هذاك ما تنتظريش الريزولتا تكون افيكاس، ضروري على انه كاع الكليانات ديالك راه غادي يكونوا لي ريكلاماسيون. من الاحسن انا ديما كنقولها للبنات اللي كاين عندي داكور هذه وقعت لي انا حاولي تختاري الميور ماتيريال، لانه الماتيريال ولا لي برودوي راه هو اللي كيكمل الخدمه تاعك. راه ماشي ما تكليش على خدمتي يديك تشري ليا البرودوي اللي يكونوا ناقصين ولا رخاص ولا داكشي وتقولي انا غادي نطلع واحد النتيجه واو. لا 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 كاليتي تاع البرودوي كتلعب مهمه بزاف، هي اللي كتكمل لك الخدمه تاعتي. وهاد لا كولور هذا مدام سعاد واش كتمشي افيك لو طون ماشي كتبقى اترنيلمون؟ لا هو ستا ماكياج بيرمانون بيان سور كيمشي لا كيمشي حيت افون انا فاش كنت قريت الماكياج بيرمانون كنا كنقراو بواحد لاباري ستيلو ويبرا، فهاديك الابره ما كتعرفيش فين كتدخليها كاين كوش، لانه كما قريتو نتوما على لابور كاينين 3 كوش في لابو ما كتعرفيش النيفو اللي كتديري فيه هذيك الابره لداخل. فداكشي علاش اكثريه ديك لا بيريود ديال عقدتو كان تاتواج كان اكثريه الناس كيولي لهم خضر غادي الفاغ
تولي تاتواج. وي وي vous avez raison وي. لي تاتواج دابا مع هاد لاباري دابا اللي ولات ولا اللي لا فهمتي حددوا لك لي نيفو اللي كتخدمي عليهم، فما بقاش ديك المشكله انه تيدخل على تخوازيام كوش. لا ما بقاتش لانه لاباري اللي كتخدمي بها ولات لا فينيسيون كثار وكتحكمي انت في لاباري. وتا لي لام تيكونوا لي ميزور ديالهم 0.5 ولا هذا هما جايين اصلا معبورين، يعني ما كطيحيش في هذاك اللوكا ديال انه يمشي اللون فيغ، ولكن اللون كيتبدل سا ديبون على لو بيغمون. لا فورم ديال لي سورسيل كاين بزاف الناس اللي كيزربوا دغيا لا فورم ديال لي سورسيل راه بارفوا كديسي فيها حتى ساعه ونص ساعتين، وانتي كترسمي وانتي كتمحي وانتي كتعاودي وانتي عاوتاني كتشوفي هكا توقفي الكليانه وكتشوفي هذا وهذا وتعبري من هنا ومن هنا وتعبري من شي لابوبيير. فيها خدمه ولكن في الاخر كتعطي واحد النتيجه زوينه، ونهار على نهار راه كتولي بروفيسيون نهار على نهار. فملي غادي تتعلموا هاد الماكياج بيرمانون بداو تتعلموا في صحاباتكم المهم الناس اللي دايرين بكم. ما نصحكمش انكم كي تتعلموا لا فورماسيون تمشي تاخدي كليانه وتخدمي فيها. الو مدام سعاد، وي بالنسبه بحال مثلا اللي باغي يدير سبا، دونك خاصو يكون هاد لي فورماسيون كاملين دايرهم ياك؟ وي داكو ضروري لانه هنا لا كيستيون هو السبا انت باغا ديريها باش مدام سعاد. الو وي مدام. لا كيستيون هنا ملي كديري ان بروجي واش انت دايراه باش تخدمي حتى انت ولا دايراه باش تجيبي البنات اللي غادي يخدموا؟ ممكن في دوكا خاصك ديري هاد لي فورماسيون. غنقول لك علاش. لانه كتكون عندك علم درايه بالنسبه مثلا او نيفو ديال لي ستيتي. ملي كتجي مثلا شي كليانه كتشكلك تقول لك فوالا راه اللي كاين وها اللي كاين كتعرفي انت كتميزي ما بين الخدمه اللي دارت فهمتي كتكون مزيانه على وطور تعرفي الخدمه بلوس كتعرفي تجيري لي برودوي ديالك. كتعرفي مثلا شحال من كليانه دازت في النهار، يعني شحال تاع البرودوي مشى. مثلا كل مثلا نقولوا لي فيغني وداك الشيء تتعرفي شحال من كليانه غادي يخرج غادي يعني شحال من كليانه غادي بون هذاك الفيغني شحال من كليانه غادي تخدمي ليها به. بلوس كاينه واحد النقطه اللي هي اساسيه ومهمه، انه الكليان راه كيتبع لهذاك السيد ولا ديك السيده اللي كتخدم ليها. بطبيعه الحال صاحب البروجي. لو كادر ديال السبا واخا تكوني دايره كلشي تاع لي لوكس، راه الا مشات عندك هذيك البنتي كتكون كتخدم مزيان سوي سيغ سيغتان انه دات لك واحد 5 تاع الكليانات اللي ما تكونوا فيه. صح والله نفس. انا تنصحكم انكم بحال مثلا دي فورماسيون تشدوهم نتوما بيديكم بحال لي سوان دي فيزاج ولا مثلا بحال ماكياج بيرمانون داكشي ولا الميك اب ارتيست داكشي شدوهم نتوما. علاش؟ لانه كتلقى الكليانه فيك شي حاجه اللي شدها عندك. اما الا كنتي غير كتجي اشنو خاص اشنو هذا داك لو سوغي راه دايره ليهم لو كادر زوين دايره الماتيريال دو لوكس داكشي، ما تعوليش على لو كادر انه هو اللي با غاردي لا كليونتي ديالي. هادي لانه انا هاد المشكل انا عشتو، ولو انه انا كنت استيتيسيان وعشت هاد المشكل هذا. الكليان تيتبع داك اللي كيخدم ليه سواء كوافور ولا سواء استيتيسيان. داكو مدام شكرا بزاف. مرحبا. مدام سعاد عافاك، مثلا السبا كيف ما قالت السيده واش ماشي معقول يكون فيه مثلا البروشينغ ولا مثلا الاستيتيك اللي كنعرفوا في لي صالون، لا بغا مثلا نديرو غير سبا افيك هاد لي سوان دو فيزاج، سي بوسيبل ولا غادي يجي ناقص؟ غنقول لك واحد النقطه اللي هي مهمه، مثلا سيده كتجي مثلا تقول لك انا ما باغا غير مانيكير، فهمتيني؟
اولا باغا مثلا ندير غير ليبيلاسيون، بغيت غير الدوبي، بغيت هذا. يعني من هذيك الحاجه اللي بسيطه راه تقدري تزيديها، مثلا دير سوان ومن ورا داك السوان كتقدري تزيديها دير واحد سوان سبيسيفيك، تقدري عاوتاني تاخديها ديكور اللي كيمشيو حتى ل 15 سيونس. يعني ما تسهليش شي حويجات بحال دابا ولاو اكثر. لاحظه انا دابا ولاو كيديروا بوتيك خاص غير بلونغلور، ولكن ولاو كيشدوا واحد البلاصه في الميزانين كيزيدوا ليبيلاسيون، كيزيدوا سوان دو فيزاج، كتلقاها تدير حتى الماساج. فهمتيني؟ لانه هذاك المانيكير ولا داك البيديكير الكنينه عندها تقول لك والله ما كرهتش ندير ليبيلاسيون ولا ما كرهتش ندير سوان دو فيزاج، غادي تخليها تمشي بلاصه اخرى. علاش ما تجمعيش كلشي؟ دونك عندكي ان غولاكس، عندكي مثلا فهذاك الغولاكس هي كدير سوان دو فيزاج او ميم طون وحده واخده لها يديها كتصاوب لها لا مانيكير، والاخرى هذيك اللي كتصاوب لها لا مانيكير يصاوب لها بيديكير وانت كديري لها سوان دو فيزاج. عندي ضربتي عصفورين بحجر واحد، غولاكس واحد في ان اسباس اللي ما فايتش واحد 2 متر على 3 متر. داكور ميرسي. ما تقوليش انا بغيت نكون غير لا سبيسياليتي كو بور لو سوان دو فيزاج. لا، الا عندك ان اسباس خاصك تعرفي كيف تجيري هذاك ليسباس ولو انه صغير، جيري. ولكن يكون عندك كاع مثلا شحال زعما لا سوبرفيسي اللي نقدروا نخدموا فيها زعما كوريكت، حيت عاوتاني حتى الانفستيسمون حتى هو كيلعب هنايا، هو اللي كيحدد داكشي اللي غادي نبغيو نديرو. ولكن الاسباس شحال خصو يقدر يكون فيه مينيموم؟ تحتاجي في الاول واحد دو غولاكس، وغادي تحتاجي واحد جوج ديال لي بوست ديال بيديكور. هذاك البوست تاع البيديكور ديري حدا واحد الطابله ديال لا مانيكير. وي عندكي دو بوست ديال بيديكور، دو بوست ديال لا مانيكير، و 2 غولاكس. هذوك لي غولاكس كتخرجي فيهم ليبيلاسيون، كتخرجي فيهم ماساج، كتخرجي فيهم لي سوان دو فيزاج، كتخرجي فيهم الماكياج بيرمانون، وتقدري فيه تخدمي حتى الميكاب. ولو انه الميكاب دابا شوفي تيقول واحد المثل قال لك زوقت به سي كلير، كديري واحد ان بتي كوان في واحد الميغوار ديك لا طابل ديالو كديري سبيسيالمون بور لي ميكاب. كتجيك لا ماريي بغا دير كلشي عندك، لا ماريي بغا دير سوان، بغا دير ليبيلاسيون، بغا دير مانيكور بيديكور، بغا دير الميكاب، كتخرج كلشي من عندك، ميمكنش تفهم بلاصه. ولكن ما تيحتاجش شي واحد ليسباس اللي كبير. كنظن انا ما شي 20 متر، 20 متر، شي 20 متر هكا، شي 20 متر هكا كافيه. كافيه دو غولاكس، دو بوست ديال بيديكور، واحد دو طابل ديال لا مانيكير. هذيك لا طابل مانيكير راه كتخرج فيها لا مانيكير، كتخرجي فيها لو جيل، كتخرجي فيها هاد لي تيب ديال لونغلوري كاملهم، كتخرجي فيها لي فيرني سيمي بيرمانون. راه غير الفيرني سيمي بيرمانون بوحدو، يعني الا دوينا غير على انه بغات دير لها ان ميني ديال ميني مانيكير، كدير لها ان فيرني ديال سيمي بيرمانون 100 درهم، ما خسر عليها ميم با واحد اون دميور صافي هي مشات. يعني هادوك دو طابل راه غادي يكونوا تري رونطابل، تري رونطابل غادي يكون. فهاد لي فورماسيون هادو كلهم كل حاجه لي مع لوطخ، كل حاجه لي مع لوطخ. فهمتيني؟ تقدر جايه غير بغات دير غير لا مانيكور ولا بغات دير غير الفيرني سيمي بيرمانون. تقدر مثلا تقول لك انا باغا ندير لي سي، ولا عندي واحد الخرجه الله يعطيك الستر باغا ندير ماكياج، داكشي بشحال تحسبيه هي. يعني حاجه كتلوح الحاجه. تقدر جايه هي على مثلا سوان دو فيزاج كتلصق الميكرونيدرين، اولا مثلا دارت سوان دو فيزاج داكشي قالت لك لي سورسي ديالي ما شوفي واش تديروا ماكياج بيرمانون مثلا. هذا انت ساعه صافي اون فوا كتحل لك هذاك الباب انه الي زيت انه بغات لي سورسيل وبغات الماكياج بيرمانون ولا هذا
صافي ديك الساعه انت كتبقاي تشرحي ليها فوالا كتقول لها فوالا هي راكي محتاجه انك ديري لي سورسيل وديري ميكروبليدين لانك محتاجه السيلاسيل ولا مثلا ميكروشادين لا راه عندك حجبات زوينين ولكن خاويين فلوس خاصك تعمريهم ديك الساعه عندك انت لي دوني اللي كتلعبي فيهم وكتعرفي كيف يعني كوميرسياليزي شاك سوا ولا شاك فورماسيون هاد الحويجات هادو تعرفي كيف تبيعيهم ولكن ملي كيكون عندك انت لي دوني كاملهم راه صافي تكوني مرتاحه من جميع الجوايج ما عادش تمشي تقلب ايور صافي كتقول انا غادا للصالون اكس ولا غادا للبارافارماسي ولا لانستيتي اكس صافي راه غادي نلقى عندهم كذا وكذا وكذا ما كتخليهاش تبقى تايهه تمشي لبلاصه اخرى لا خاصني هنا نمشي لسوان لا خاصني نمشي هذا لا هما لي دوني يكون عندك لاكواف داكور ما ديروش لاكواف لانه باش تجمعي لاكواف وليستيتيك راه تو ان طرافاي ولا جيرونس فيه ماشي سهله باش تجيري ما بين باراميديكال وديري لاكواف وديري ليستيتيك ولا ما ساهلش. مدام سي فوبلي ولكن مدام سعاد مثلا في لوكا ديال شي ماري خصنا ضروري نديرو لاكواف ولا هذيك ديك الساعه كنكونوا لا كناخذوا معاها رونديفو كنجيبوا شي وحده سبيسيال مع شي كوافور ضروري يكون عندك لي زادريس وعندك التليفونات لانه غادي تكوني شوفي ملي كتدخلي في هادشي ديال الميك اب ارتيست كتكون عندك العلاقه مع الميكابا كيكون عندك العلاقه مع التريتور كيكون عندك العلاقه مع شي كوافور اللي كيجي يدير لي شينيون ولا بنيته فهمتيني هادو ضروري ملي كتجي عندك انت لا ماغي ما خاصكش تلقيها صافي كتقولي كان راه باغا ندير عندك كلشي كتعيط الكوافور سواء بنت ولا ولد كتقولي اجي حضر الكاتالوج واجي صافي تيصاوب عندك كلشي كيصاوب عندك فانتي كتحكمي فيها انت كيبقى عندك كاع كلما لي سوان كاملين كيكونوا عندك يعني كيبقى غير الشينيو هو بوحدو ولا الشينيو ولا باغيتو تتعلموا اليوم راه ماشي مشكله حيت ماشي ضروري انك تكوني كتعرفي لاكواف ولا تدخلي في كولوراسيون ولا تدخلي في لي كوب ولا لا غير مشي طاطو كتعرفي كيف تلعبي بالشعر غير تزيدي انت غادي تنقصي تديري الطريق يعني دي ميثود اللي كتعلموا لهم او نيفو ديال لي شينيون دابا اللي ولات 3 دي كتسمعوا دي نشيطات ديال اون 3 دي لا الا خديتي لا ماغي كوني مرتاحه في هاد النقطه هادي صوف هي الا بغات دير الكولوراسيون ولا بغات دير لي كو اما حتى لي سوان كابيلير راه بالنسبه لي سوان كابيلير غير باش نفهموا في هاد النقطه هادي ديك الشركه اللي كتعاملي معاها اللي كتاخدي من عندها مثلا واحد سيغتان كام كتاخدي من عندها لي شامبوان كتاخدي من عندها لي سوان كتاخدي من عندها داكشي تاع البلاياج كتاخدي من عندها واحد انت فيترين اللي كتقول لك عافاك انت ضروري خاصك تحطيهم باش تبيعي الكليانه راه الي اوبليجي انه تعطيكم لا فورماسيون ديال شاك برودوي ضروري مثلا سوان كابيلير مثلا لي شيفو ابيمي ولا هذا راه اي سون اوبليجي انه داك التكنيسيان ديالهم يعطيكم نتوما لا فورماسيون فهذه نقطه ما عمرها تضركم في الراس لانه داك اللي تقدم من عنده اي شركه كون على يقين اي شركه خديتي من عندها الماتيريال تجي تعطيك لا فورماسيون على هذيك لاباري خديتي من عندها لي سوان دي فيزاج مثلا لا غام ديال سوان دي فيزاج اللي اوبليجي انه تعطاك لا فورماسيون اللي عليك انت ولا البنات مثلا انستيتيسيان اللي كيكونوا عندك هاد النقطه هادي لي سوان كابيلير عمرها ما غادي تخلق لكم مشكل غير خاصكم ان كاسك اللي كتغسلي ليها شعرها وداك الكاسكا فابور اللي غادي دير فيها لو سوان وهذا هذوك واحد دو ماتيريال اللي خاصكم ديروهم ابار هادشي اوكا الا بغيتي تاخذوا مثلا كيانا او نيفو تاع لي سوان كابيلير. وي مدام بونسوار. وي بونسوار. صافا بالنسبه لي بغا يدير بحال مثلا غير ان بتي كوان في البارا فارماسي بوغ فير لي سوان واش ضروري يخدم بهذوك لي برودوي اللي كيبيع في لابارا فارماسي واش كيعطيو نتيجه ولا هاد لي سوان كيكون عندهم
دي غام لا سبيسيفيك؟ لا كاينين لي سوان بروفيسيونيل اللي هما لي سوان ديال لي لابوغاتوار اللي كيكونوا معروفين، لانه انا على ما كنظن يمكن باراميديكال كتبيعوا لي سوان اللي بور لي بارتيكولي ماشي لي بروفيسيونيل. لا ماشي دابا لي برودوي اللي قرينا عليهم حنا بريسك فارماسيوتيك، يعني واش غادي يصلحوا لينا في هاد لي سوان مثلا بحال دابا بغيت نخدم ان سوان هيدروفاسيال مثلا غنخدم بواحد لاكام اللي ما عندها حتى علاقه بلي برودوي ديال لا بارافارماسي. لا فوالا هاد لا كيستيون هادي مهمه هادي. لا كتخدمي لاكام اللي كتكون بروفيسيونيل، علاش؟ لانه الدوزاج ديال مثلا المشكل مثلا لابو اللي كتكون ديزيدراتي في هذوك لي توب راه كتكون ناقصه، المفعول ديالها كيكون ناقص. ملي كتاخدي واحد لاكام اللي هي كتبغي تخدمي بها في لاكابين ديالك راه كيكون بلو كونسونطري او نيفو ديال لا كولاجين ولا او نيفو تاع ليدغاتاسيون ولا او نيفو ديال ايكليرسيسون، يعني الدوزاج تيكون بلو كونسونطري. داكوغ. حيت انا كنقول مثلا كنقول الا كنتي غديري مثلا بحال لوكا مثلا انا كنفكر ان شاء الله الا سهله يلاه ندير بحال الشكل ديال ايف غوشي مثلا عندهم دي سوان و ميم طون كيبيعوا، ولكن فاش كيديروا لك لي سوان كيديروهم لك بهذوك لاكام اللي كيبيعوا. ولكن واش كتشوفي لي توب واش كيخدموا بليك بنفس التوب اللي كيبيعوا؟ ما كنظنش، لانه اللي با رونطابل. غنقول لك علاش. هاد النقطه هادي مهمه اللي دويتي عليها، لانه ملي كتاخدي لا غام بروفيسيونيل، ملي كتاخدي مثلا باغ اكزومبل لي ديماكيو مع اللوسيون راه كتاخدي 1 لتر، ما كتاخديش لي توب، لانه الا خديتي لي توب ما عندكيش انت فيه الربح، ما غاديش يخرجك. ولكن كتكون لا ميم غام، غير ماشي انا كنهضرش على لومبالاج ولا لا. واش هذيك لاكام كدير تدير دي برودوي اللي هما بروفيسيونيل اللي تخدمي فيهم لا كابين؟ الا كانت هذا هو الجواب خدمي فيهم. اما الا كان يخدموا مثلا تيبيعوا غير داك الشيء اللي كيتباع مثلا دي بتي دوزا لي زانديديو فوالا فوالا هذا هو هذه هي لا كيستيون. لانه اللي كيتباع بلي توب كبارين راه كيكون المفعول ديالهم بلو كونسونطري. دونك ماشي غير لا دوز اللي كبيره، لا حتى لا ماشي كومبوزيسيون، لا ماشي الدوزاج، لا تكستور ديال البرودوي ولا المفعول ديالو كيكون بلو بويسون. داكوغ. لانه هي ملي كتخدمي ليها السوان ديك الساعه تبان ليها الريزولتا لا او نيفو تاع ليدغاتاسيون ولا ايكليرسيسون داكشي تشوف وجهها تيبان ليها واو. انا يمكنش تخدمي بليها بلي برودوي اللي كيتباعوا ديال شاك جور اللي كدير خصها هي دير شاك جور، فهمتيني؟ مثلا كريم هيدراتون خصها دير اليوم وغدا بعد اون سيمين عاد تعطى الريزولتا. اما لي سوان مثلا اللي كدير في لاكابين لي سوان سبيسيفيك راه ديك الساعه كتحس هي بوجهها. يعني مثلا باش تخلي واحد العلاقه مع دوك لي كليون اللي عندك كيديروا لك لي سوان هذوك وكتبيعي ليهم تيبان لها الريزولتا خصها تخرج فرحانه وعجبها الحال، ماشي تقول لها لا دابا غير السوان الاولاني راه خاصك لي سوان لا خاصها ديك الساعه هي جات على قبل مثلا ليدغاتاسيون ولا مثلا اكليرسيسون داكشي ملي كدير هكا في وجهها وكتقيس البشره ديالها وكتبان ليها رطبه وتيبان ليها نقي وتيبان ليها راه ابيض وتنقى صار البرودوي هو لا تكستور اللي كتكون فيه بلوس كونسونطري. دونك ما نقدروش نبيعوا ليها مثلا الا مثلا عجبها الحال وبغات تبيعي، ولكن هما راه كيعطيك لي برودوي ديال لا فيترين اللي كتبيع للناس. داكوغ. بحال مثلا طالغو ولا ما عرفتش انا خدمت بإريكسون لابوغاتوار، خدمت بطالغو، خدمت بكاتينو، خدمت بزاف ديال لي غام اللي كنبيع انا في لا فيترين ماشي هو اللي كنخدم به انا في لاكابين، سا نا ريان افوار. هضرت معاك فيها واللي اتفقنا فيها وخصهم يعرفوها لي كونديدا. بالنسبه للبروجي ديال البارافارماسي هي سي بازي سو البرودوي، مي ولا كنتو تفكروا انه
et يكون le produit ou le service parce que le service غادي يبيع لكم le produit ok et plus le service il doit générer واحد l'argent اللي permanent يعني مثلا en même temps تنبيع البرودوي اللي عندي دي مارج فيكسي بار لي فورنيسور en même temps راه عندي لو سيرفيس تربح منه واحد سي كون ابل واحد لو بلوس اذا تدخل ليا البارافارماسي. هذا هو الكونسيبت اللي كنا لا هادي تري امبورطون هادي لو سيرفيس راه هو يقدر يبيع لك كاع دونك علاش اون في بارتنيا لهاد القضيه بالنسبه لهاد لا فورماسيون. بيان سور بيان سور بيان سور راه سي كلير لانه لو سيرفيس يعني ملي كتجي مثلا السيده بغات النصيحه ديال السيده اللي كتكون مثلا باراميديكال كتقول مثلا البشره ديالي اولا ضفاري ولا شعري ولا هذا فكيكون عندها واحد دي نوسيون باش كتعطي هذيك النصيحه وهذيك النصيحه تقدر تكون لي بلي سوان تقدر تزيد ليها حتى لي سوان تقول لها فوالا راه حنا مثلا السونتر ديالنا راه كنديرو مثلا لي سوان او نيفو ديال الفيزاج ديال لابو ولا او نيفو ديال لي زونغل ولا او نيفو ديال كابيلير ف لي سيرفيس سي تري امبورطون لي سيرفيس مدام زعما تكون اون فورماسيون لي افيك لو با بيان ça peut même ça peut même madame par exemple واحد لا بيرسون اللي عندها ان بروبليم دو بو خاصها ضروري في الاول ان سوان دو فيزاج لي بوغ هذاك لو برودوي اللي نقدروا حنا ابخي نعطيوه لها من البارافارماسي كتكون عنده اون غروند افيكاسيتي يعني لا بو كتكون كيفاش نقول لك كتكون كتاكسبتي هذاك البرودوي رابيدمون يعني فاسيلمون كيدخل في سورتو فاش كنحيدوا لي كوميندون كنحيدوا كاع دوك لي زامبورتي ولا دوك لي زامبيرفيكسيون اللي كيكونوا في لا بو par les soins. وكتعلميها انت دونك ديما داكشي كيخدم اون سينيرجي اون كومبليمونتاريتي. بيان سور وانت كتعلميها دي مانوفر كي كدير يعني داك لو سيروم مثلا الطريقه باش كتحطو واش تحطو اون سيركولير ولا تخدم مثلا كل ميسكل مودلاج ان سيغتان مودلاج اللي كيمشي مثلا مع المشكل اللي عندها هي في البشره اللي كيمشي مع داك البرودوي مثلا داك السيروم ولا ديك لا كريم ولا دوك لي زويل اسونسييل انت اللي كتميتريزي هذاك لو موند ديال لابون انت اللي كتعرفي كيف توصلي ليها هذاك الميساج ولكن اترافير هذا اترافير داك لو سوان اللي كتقدمي ليها اللي كتعطي ليها وهذيك النصيحه اللي كتعطيها. فانا كيجيني الباراميديكال مع لو سيرفيس هذا لا فونت ديال لي برودوي بلوس لا كونساي اللي كتعطيها بلوس لو سيرفيس اللي كتنصحيها به تيجيني هادشي كله وإلي لي بعضياتهم. فكره زوينه هادي انكم في الباراميديكال ديروا ان سونتر دو بوتي اللي هو يكون مثلا متعلق مثلا غير بلي سوان ديال الفيزاج ولا تقدروا ديروا فيه كاع لي زيليمون كاملهم اللي دوينا عليهم هاد لي فورماسيون كاملهم سا ديبون عليكم نتوما وعلى لي كاباسيتي ديالكم لانه راه ما يمكنش تميتريزي هادو كاملهم لانه فيهم شويه ديال فيهم شويه ديال تكوني بيان كونسونطري وفيهم الوقت وفيهم راح يعني خص يكون عندك فريمون لينيرجي لهادو كامل باش ديري يا اما كديري التخصص اللي هو لي سوان دي فيزاج توسكي دابا هادشي ولا ميكرونيدلين بيبي جلو ولي درا فاسيال يا اما كتقابلي غير ماكياج بيرمانون توسكي البيغمون وكتدخلي في هادشي تاع لي لام كتدخلي لهادشي تاع لي فورم ديال لي فيزاج ديال لي سورسيل وهذا لا ما يمكنش عادي تميتريزي هادو كاملهم سي امبوسيبل سي امبوسيبل. شوفوا دابا انت راسك فين كتلقاي واش تلقاي راسك في سوان دي فيزاج ولا كتلقاي راسك انك في ديزاين تعرفي ديري ان ديسان تاع لي سورسيل تعرفي كيف ترسمي لي لير تعرفي كيف تنحتي الوجه وداكشي يعني كل واحد وكيف تلقى لو دون ديالهم. هذه حاجه كترجع لكم نتوما انا فين كنلقى راسي بحال دابا انا توسكي اونغلور مثلا ما يمكنليش نديرها مي لي سوان وي لي ماساج كنلقى فيه راسي مي هادشي تاع لونغلوري ما عنديش فيه لا باسيون ديالو حيت فيه شويه تاع الصبر. مدام كنصيحه ديالك انت لينا
الحاجه اللي نميلوا ليها انا ما نقدرش نحط راسي في بلاصتكم. انا الحاجه اللي نقدر نقول لكم انكم الا درتوا واحد الكوان بالنسبه لي سوا تشدوها نتوما، يعني مثلا بحال لي سوان دي فيزاج خدميها انت وجيبي شي بنت اللي دير لونغلوري، فهمتيني؟ ولكن انت كليانه ديالك شديها مثلا في لي سوان هكا. زعما غيكون غونطابل لو سوان دو فيزاج الا تعمقتي فيه بوحدو. بيان سور، لانه راه غير سوان بازيك تقدر تخرجيه بواحد 150 درهم، ما في والو. غير كديري ليها نيتواياج دو بو، كديري لها الكوماج، وكديري لها المودلاج، كديري لها ان ماسك صافي سيروم صحه والراحه. ومن وراها من هذاك لو سوان بازيك تقولها مثلا المشكل ديال البشره ديالك راه مثلا عندها مونك ديال ليدغاتاسيون او اللي عندك دي طاش، راه ممكن تدخلي ديري لي سوان ديال مثلا ديال البيلين او الاكليرسيسون. يعني ديك الساعه ملي كتبداي لها انت بالسوان بازيك انت كتشوفي اشنا هو النقص اللي عندها في البشره ديالها، اشنا هما المشاكل اللي عندها في البشره ديالها. فديك الساعه انت كتكوني انت اللي كتعطيها النصيحه، انت كتنصحيها وانت اللي كتقوليها فوالا ها لي سوان نبداو بهاد مثلا ان سوان مثلا نقولوا مثلا ديال لي طاش ولا ديال لاكني وداكشي. من بعد كتقول لها نقدر نديروا البيلين في هاد لا بيريود هادي. من بعد كتقول لها مره نجي ندير لك ميكرونيدلين، ندير لك دي ديغلو. حنا وجدنا ونا بريباري لا بو، هي الي بيان سوانيي، حنا نقينا كاع من الشوائب كامله اللي فيها، رجعنا لا بو دابا الي نوتر. دابا ندخلوا في لي سوان سبيسيفيك باش تبان لك لو ريزولتا يعني تري بيان. ديك الساعه تبقى هي بين يديك اون فوا كيدوز هذاك لو ليان بينك وبين ديك لا باسيون وكتبان لها هي النتيجه صافي تتولي كليانه ديالك في الدين. كتولي كتجي عندك اي مشكل وقع ليها ولا هذا تعيط لك تقول لك فوالا بغات لو سوان راه كطاحي ليها اكس، تقول لك انا غادي نمشي عند ديك السيده هي اللي كتعجبني في لو سوان. وهنا عاوتاني تيلعب العامل ديال لاتوشي ديالك في لو سوان وانت كيف مع لا باسيونت، لانه راه ما تنسيش راه تسول واحد العلاقه بينك وبين كليانك بحال يعني صافي كتكون تدوز الثقه بيناتكم صافي. اي مشكل واقع عليها في البشره ديالها ولا الجيران ديالها ولا صحاباتها ولا عندها اون ماركي ولا هذا راه كتجي عندك ديريكتومون. وحتى في لي برودوي لا فونت تاع البرودوي كتعرفي لا غام اللي غاتسكي توجهي ليها واللي خاصك تنصحيها بها. D'accord, merci beaucoup à Madame Souad pour la présentation aujourd'hui. Merci les participants. Merci beaucoup. Je crois que avec plaisir. الأمور فهمتوا شي حاجة اللي بغات توصل مدام سعاد. بيان سور البارتناريا اللي درنا معاهم بالنسبة ليكول ديال السيف ميديكال. اي جو سويت المهم بالنسبة اللي باغي يدير الانسكريبسيون راه يتصل بينا دونك باش نعطيو لي زانفورماسيون بور لي انسكريبسيون لا فورماسيون مع مدام سعاد سواء في الرباط سواء في كازا سواء في مراكش. اوكي et je vous remercie beaucoup et bonne soirée. Yallah, merci beaucoup. Yallah, bye bye لكم. Bonne soirée. Bonne soirée. Merci beaucoup, monsieur Mourad. Merci beaucoup, madame. Merci beaucoup. Merci beaucoup.